كتير عم نشوف ناس اليوم عم تنهض من بين الركام، من الأماكن اللي حاول القصف الأسدي يمحي ملامحها ويكسر أهلها. بدنا نحكي عن ناس ما انكسروا. قلتها ورح ضل قولها، المرأة السورية هي سور ديارها. وبدي خص بالذكر حرائر ريف حماة، حرائر كفر زيتا العظيمات اللي عاشوا التهجير والنزوح وتحملوا كل هالسنين، واليوم بدل ما يقعدوا وينطروا حدا يساعدهم قرروا يساعدوا حالهم بنفسهم. عملوا بازار وسموه بازار صيف النصر، لحتى الأسر المنتجة والمتعففة تقدر تعرض شغلها ومنتجاتها وتعيش بكرامة من تعبها وعرق جبينها. هدول النساء ما بدهم شفقة، هدول النساء بدهم وقفة مننا كلنا، بدهم حدا يشتري من تعبهم ويدعم شغلهم ويقول لهم نحن معكم، لأنه اللي بيطلع من تحت الركام وبيعمل شي بإيديه لحتى يعيش بكرامة ما بده صدقة، بده فرصة. نحن اليوم عم نشوف شي أقوى من الركام وأقوى من الدمار، عم نشوف الحياة وهي عم ترجع. فإذا بدنا فعلا نحكي عن النصر خلونا نوقف مع هدول النساء وندعمهم، لأنه صيف النصر مو بس بازار، هو حكاية نساء قرروا إنهم ما يرجعوا لورا. كونوا كتار بيوم 21 و 22 من شهر آب، لأنه وجودكم أكبر دعم إلهم.